وصحتك بالدنيا. ال MTV ومن خلال برامجها بلشت حملة إنسانية لدعم أبطال الحرب على الكورونا. واجباتنا كلنا سوا، كلنا سوا نكافي هؤلاء الأشخاص. وبفضل ثقتكم وقلوبكم المليانة محبة وعطاء قدرنا نجمع المليارات بساعات قليلة. 4 مليار ليرة بساعتين هوا، فعلا شيء بيكبر القلب. وهالأحد رح نكمل معكم هالمهمة بتلفون طويل بيبدأ 10 الصبح ولآخر الليل. بدنا ندعي كل رجال الأعمال اللبنانيين في الخارج، يا ريت بيمدوا يد العون للبنان، لأنه